النهارده عن الاهتمام او العنايه بشعر النونو. شعر النونو من اول ما بيتولد احنا مش بنغسله باي حاجه غير شامبو بس، بنستخدم شامبو فقط، مش بنستخدم له اي حاجه تانية. طبعا انا مش بستخدم اي نوع شامبو خلاص، لازم بيكون شامبو مخصص للبيبي. طيب ليه إيه الفرق انه الشامبو المخصص للبيبي بيكون خالي من السلفات، بارابين، من السيليكون، وما بيكونش فيه كحول مثلا ينشف شعر البيبي. اول شاور البيبي بياخده بيكون بشامبو زي مثلا جونسون كمثال، انه بينظف بعمق جامد جدا، فبيشيل مثلا اي قشر في الشعر. سواء الشاور اللي بياخده نونو في المستشفى او بتديهوله في البيت، بننظف شعر البيبي كويس قوي، وبعد كده بنستخدم شامبو ما يكونش بينشف الشعر قوي زي كده، يكون خفيف. اول فتره البيبي مش بيحتاج ان انا اغسل بشامبو كتير، لانه كده كده بيكون نظيف. مش لازم مع كل شاور، لو انا ولدت في الصيف مثلا مش لازم مع كل شاور، ممكن مرتين او 3 بس في الاسبوع كويس. كل شاور بعد كده يكون من غير شامبو عادي، مجرد ميه جاريه بس. ولو انا ولدت في الشتاء فالنونو هياخد شاور عادي مرتين او 3 في الاسبوع، هيستخدم شامبو مره واحده بس في الاسبوع، مش محتاج اكتر من كده. بعد السنه بتبدا تظهر شويه مشاكل، مثلا بيطول، بيتعقد، بيبقى فيه فراغات، بنبدا ان احنا نستخدم حاجات تانية مع الشامبو، مفيش اي مشكله، بس برضو حاجات مخصصه للبيبي فقط. طيب انا وقت بنتي كنت بستخدم منتج معين، بس حاليا في بعض الناس بيقولوا ان الضرر مش احسن حاجه، فمش حابه اني ارشح منتج معين. بس منتجات الاطفال كتير جدا، لو رحنا اي صيدليه او اي مكان بيبيع مستلزمات اطفال وطلبنا منتجات العنايه بشعر البيبي، سواء شامبو، سواء كريم، سواء زيت مخصص للبيبي، ليف ان طبعا بالنسبه للبنات اللي شعرها كيرلي، كل المنتجات دي بتكون مخصصه للاطفال، فمفيش منها ضرر، بس بنعرف كل حاجه منهم بتستخدم لمده قد ايه، وكل فتره قد ايه، وبتتساب على شعر مده قد ايه، علشان شعر البيبي ما يتاثرش. مهم نكون عارفين ايه المنتجات اللي بتتحط على الفروه نفسها، وايه المنتجات اللي بتتحط على الشعر. مهم اني اكون حاطه في بالي العامل الوراثي بيفرق برضو في طبيعه شعر الطفل، غزير، خفيف، طويل، قصير، في فراغات، مفيش فراغات، كل الحاجات دي بتفرق. ومهم ان انا اسيب الشعر بطبيعته على قد ما اقدر، ما العبش فيه، كيرلي خليه كيرلي زي ما هو المفروض، زي ما هو، واستخدم منتجات مناسبه ليه. مش عايزه اقول لكم ان احنا الكبار المفروض ان احنا نستخدم نفس المنتجات بتاعه الاطفال علشان نحافظ على شعرنا، ونخلي عندنا طولة بال واحنا بنتعامل مع شعر الاطفال، خصوصا لما بيكون معقد شويه. طيب منتجات الاطفال كتيره جدا، ازاي احدد المنتج المناسب لطفلي؟ طبعا في البدايه انا بجيب عينات او احجام صغيره من الحاجه وببدا اجربها، لقيت ان هي تمام وارتحت معاها بكمل عليها، حسيت ان هي مش احسن حاجه او نازل منتج جديد مثلا حابه ان انا اجربه، بجرب الحاجه لحد ما ارتاح معاها، مفيش قاعده ثابته او الحاجه الفلانيه كويسه مع الكل. بنتي من وقت ما اتولدت انا ما جربتش غير منتجين بس، منتج كان اول سنتين، استخدمت منتج غيره من 3 سنين مكمل معانا لحد دلوقتي، ما غيرتوش لاني مرتاحه عليه وماشي مع شعر بنتي. مهم جدا ان انا احط روتين ثابت للطفل من صغره، المكان اللي انا بصرح فيه، الطريقه اللي بصرح بيها، علشان الطفل يحس ان دي حاجه ثابته، ما يغلبنيش بعد كده لما اجي اصرح له، خصوصا البنات لما بيكون شعرها في عقد شويه، نسلك شعرهم بالطريقه المظبوطه. اولا بنستخدم طبعا مش خشب، مش بلاستيك، بنسرح او بنسلك العقد من تحت لفوق، يعني بمسك الخصله خصله بمسكها من تحت الاول، اسلك العقد اللي فيها من تحت وابدا اطلع في جزء لفوق، ما ابداش من فوق، عشان العقد لما بتتكلكع تحت بتاخد الجزء اللي تحت كله وتقطع الشعر، بتقصف الشعر خالص من تحت. استنوني فيديوهات تانية. دمتم أشطر مامز.